السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايب قلبي، يا رب تكونوا بخير وسعادة وصحة يا رب. يا مساء الخير، يا مساء الفل، يا مساء كل حاجة حلوة على العيون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الفيديو بتاعنا ده برضه يا جماعة هيخص الفراخ. معلش أنا الأيام دي بتكلم عن الفراخ كتير، بتكلم كتير جدا عن الفراخ، لأني أنا عارفة إن هي الفترة دي ربنا يستر، يعني ربنا يستر على أي كل واحدة مخليها شوية فراخ لبيتها لحياتها لكل حاجة المشروع. فاحنا عارفين الايام دي يا جماعه، الايام دي خطر، الايام دي خطر جدا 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 على الفراخ البلدي بالذات. الفراخ البلدي او اي فراخ عندك انت مربيها للبيض. طبعا ستات كتير قوي بتسالني عن الفراخ اللي هي قاعده دي ما بتاكلش. يا جماعه اول حاجه دي بتبقى سببها الاسهال. اي طيور عندك هو مش كساح ولا حاجه، انت متهيألك ان هو كساح، بس هو مش كساح ولا حاجه. بيبقى ده بيبقى اسهال، فالاسهال بيسبب لها انها بتقعد كده على ركبيها مش قادره تقوم، ونفسها مسدوده، لا بتاكل ولا بتشرب ولا اي حاجه خالص. فاحنا النهارده ان شاء الله، وفي برضه ستات كتيره جدا بتسالني عن الرومي، احنا النهارده هنعمل ان شاء الله الحاجه اللي هنعملها دي هتبقى باذن الله للرومي وللفراخ، لان طبعا احنا عارفين ان هو الرومي هو الفراخ، هي دي زي دي رباية زي رباية دي. هنقول هنعمل النهارده عشان مثلا الحاجه تاكل وتبقى زي الفل ويتمنع منها الاسهال ويتمنع منها كل حاجه. انا هقول لكم هي صراحه ربنا ملهاش حل الا كده، لان طبعا يا جماعه الحاجه دي ساعات يبقى عندها اسهال بتقعد مهما تحطي لها ادويه مهما تعملي لها هي بركه ورقه في الارض. احنا عشان نمنع الاسهال اول حاجه والتورم اللي بيجي في الوش ده، فهي حاجه بسيطه هنعملها. وطبعا احنا عارفين يا جماعه ان الحاجه دي هي ملكه كل حاجه للاسهال. لو حطيتيها للطيور فورا بتمنع. احنا عملنا خلطه الشاي والليمون والقهوه والكلام ده كله، الله اكبر والله جابت معايا نتيجه جامده جدا جدا جدا. هنعمل برضو حاجه تانية، بس الحاجه التانية دي عشان بتبقى يعني بتبقى على ميه وكده كتيره، فبتجيب مفعول ايوه، بس بعد يوم بعد اتنين. فاحنا هنشوف بقى الحاجه اللي هتعمل مفعول جامد من اول حاجه. احنا معانا رميه كده اهو. الرميه دي برضو حسيت ان هي كده يعني واخده جنب كده دون عن اخواتها كلهم. انا مش عارفه هي عندها اسهال ولا لا، انا ما شفتش، هي ما عندها ايه. انا حاسه يا جماعه برضو ان انها ودي، حاسه ان هي برضو كده من ورا يعني مبلوله كده، عندها الله اعلم بقى اسهال ولا مش اسهال. المهم ما اعرفش هي مالها، بس هو هيكون ان شاء الله السبب الرئيسي هو الاسهال. هنشوف هنعمل ايه دلوقتي، وهقول لكم هنعمل ايه عشان نحوش الاسهال فورا وانت قاعده. طبعا حبايب قلبي انا هقول لكم ان شاء الله الاسهال هيتحش عندك فورا وانت قاعده، مش وانت قاعده يعني انت هتحطي وان شاء الله هتجيلك النتيجه ساعه ساعتين كده هتجيلك النتيجه. احنا هنجيب حقنه يا جماعه زي دي كده اهو. هنجيب حقنه طبعا زي دي، بس اهم شيء يا جماعه تغسلوها كويس جدا جدا، ويستحسن تكون تجيبها من الصيدليه. ما احناش ضامنين الحقنه اللي هنمسكها دي نتلوث منها ولا لا، او اغليها في ميه. انا طبعا غرقتها في ميه قبل ما اجيبها، بحس ان انا احافظ على نفسي واحافظ على ايدي، محدش ضامن برضه. هي الطيور كانت ولا في هي لينا اللي جرى. بس يا جماعه الذكر بيجري ورا البط عشان يكسرها. البطه البكيني دي بعد ما حبستهم، مش عارفه انت هتشوفوها ولا لا. طبعا اكيد هتشوفوها، مش عارفه، لا مش هتعرف، خلاص يا التليفون هيقع اهو. هنجيب يا جماعه طبعا اهم شيء ان احنا نجيب دي كوبايه خل. اهم شيء يا جماعه عندنا في الموضوع ده كله هو الخل. الخل حلو جدا جدا فوق ما تتخيلوا الاسهال. الموضوع ده ان شاء الله انت هتدي عشان العلاج بتاعنا يبقى حلو وزي الفل. ده طبعا يا جماعه انا جبت شويه خل كده. دي معانا زي ما قلت لكم السرنجه كده، هنملى السرنجه عشان طبعا الفراخ والحاجات ما بتاكلش ما بتشربش. ده خام، ده خل اسمه خل المركز، خل التفاح خام اهو. انا هملى السرنجه كده اهو. انا كده مليت السرنجه. طبعا برضو انت ملى السرنجه وحطيها، ما تقلقيش من اي حاجه. حطي كل 3 ايام ورا بعضيهم متواصل، هتشوفي نتيجه هايله جدا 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 جدا. لو
اهو يا جماعه طبعا الروميه بتاعتنا اهو هنكتف. حبيبه قلبي اللي سالتني عن الروميه، قالت الروميه اللي كانت عيانه الروميه بتاعي زي الفل اهو الحمد لله. احنا هنمسك بقى الروميه كده وهنفتح. طبعا احنا كتفنا لها، اهم شيء يا جماعه تكتف الحته دي وتفتحي بقى بق الروميه كده بسهوله خالص بمنتهى السهوله. اهي دي زي ما انا بعمل كده. وتيجي بقى بالحن حبيبه قلبي هتبقى مليها خل. مش عاوزه تحط الخل وعندك علاج مضاد حيوي، لان يا جماعه اهم شيء الطيور الحاجه في بقها على طول اهو. بس الخل ممتاز والله ممتاز اهو. هتحط لها كده السرنجه بس مش هيجرى لها اي حاجه. بس هي كده شربت بقى الخل. شربت الخل. لو الروميه بتاعتك كبيره شويه حط لها كبسوله مضاد حيوي، بس مش وقت الخل، لا ده انت تعدي على الاقل 3 ساعات وتحط لها الكبسوله. عشان حصلت عندي الغلطه قبل كده وحطيت علاج مع الخل فعمل تفاعل وموت لي الديك الرومي، وريتها لكم قبل كده زي ما قلت لك. همسك بقى روميه كمان وهعملها لكم برضو بنفس الطريقه. بس يا جماعه هنمسك برضو الروميه دي كده اهو اهي. وهم تقريبا الرومي اللي عندي كله يا جماعه بيبقى يعني شايفين اهو. الرومي اللي عندي كله انا مش عارفه هو تقريبا جدر، بدات تظهر فيه علامات الجدري. هعمل معاكم الحلقه الجايه ازاي ننظف الجدري وازاي نحوش اهو. والجدري ده جدري يا جماعه، ده جدري بس بفضل ربنا الخل هينشفه بفضل الله. انا هوريكم هنعمل ايه للجدري اللي بيبقى في الرومي. ما تقلقوش سهل جدا جدا وبنحوشه، بس لازم يبقى في بدايته، لازم يبقى في بدايته. برضو نفس الروميه دي هم الرومي اللي عندي كله تقريبا 3 كوره وواحده بس انتايه اهو. هنمسك برضو لان الرومي يعني اهو حتى لو ما كانش فيها حاجه وعايزه اي حاجه انت عايزه تديها لها اعمليها لها كده بالسرنجه كده اهو كده. بس ما تقلقيش بقى خالص منها اهي، ما تقلقيش منها خالص. بس وزي ما قلت لكم ان شاء الله الحلقه الجايه باذن ربنا هعالج معاكم الجدري. هو ابتدى يجي على عينيهم مع ان المكان نظيف ومع ان كل حاجه زي الفل، بس مش عارفه ايه الجدري ده. بس حبايب قلبي طبعا الجو ليل بقى دلوقتي وطبعا هو محبس بقى الطيور او مش هحبسها، هم بيعذبوني لحد ما ادخلهم. زي ما قلت لك اعملي المغرب خلاص بيقوموا الصلاه دلوقتي. اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا رسول الله. لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. محمدا رسول الله. حي على الصلاه حي على الفلاح. قد قامت الصلاه قد قامت الصلاه. الله اكبر الله اكبر. بس يا جماعه زي ما قلت لكم بقى العلاج يبقى 3 ايام، 3 ايام متواصل ورا بعضيهم. كل يوم الصبح على الريق او اخر النهار اديها البتاع اديها ملو البتاعه دي كده خل. ما عندكش مش عايزه تدي خل وانت خلاص جاب علاج، خلاص جاب العلاج. املى دي بدل ما تقعدي تحط لهم لسه في الميه وما يشربوش وعلى ما يقوموا وعلى املي السرنجه وتعرف ما انت قاعده تحط للطيور مش هيجرى لهم حاجه، هيجيب لك نتيجه حلوه جدا جدا وهتخفف الطيور بجد يا جماعه. السرنجه دي يمكن عملت معايا السنه اللي فاتت، انقذت كتير قوي من طيوري، لان انا ما شاء الله كنت بستعملها في كل حاجه ومع الرومي والله بالذات. فالحمد لله ربنا يستر وربنا يجيب عقبة كل حاجه على خير، ويا رب يكون الفيديو عجبكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.